ابليس بيوسوس لواحد مصري فبيقول له اركب عربيتك وشغل اغاني. قال له ما عنديش عربيه. قال له خلاص افتح التلفزيون وشغل قناه التت. قال له بطلت اشغل التلفزيون عشان فاتوره الكهرباء بتيجي عاليه. قال له طب روح البار واشرب لك كاسين. قال له بار ايه وكاسين ايه يا اهبل، هو انا معايا حتى اشرب بيبس؟ قال له طب خلاص بيع شقتك وروق يومين. قال له شقه ايه ده انا واخدها ايجار جديد. قال له طب اسرق. قال له اسرق من مين، هو حد لا ياكل؟ الشيطان اخر ما زهق وجاب اخره. قال له طب حافظ المعوذتين؟ قال له اه بس ليه؟ قال له اقراهم يا عم خلينا غرفة داهية من هنا. من كام يوم واحد جارنا جنب بيتنا امه ماتت، فهي في المستشفى واحنا قاعدين عند البيت مستنيينها تيجي من المستشفى علشان ندفنها. فبنبص لقينا ابنها جايبها في تاكسي وجاي علشان ما يتاخرش. فلما نزلناها من التاكسي وابن الست المتوفيه راح يحاسب السواق فبيقول له عايز كام يا اسطى؟ قال له 200 جنيه. قام ابن الست المتوفيه قال في نص الشارع بصوت عالي قدام الناس ليه يا عم انت جايبها من الكوافير؟ موقف حصل لي في الميكروباص من كام يوم ابن لذينه. من كام يوم وانا راكب الميكروباص جت واحده قعدت جنبي فقالت لي لو سمحت افتح الشباك عشان الجو حر. فجيت افتح الشباك مش عايز يتفتح. فرحت منادى على السواق وقلت له بقول لك يا اسطى هو الشباك ده ما بيتفتحش؟ قال لي لا بيتفتح. رحت محاول مع الشباك تاني الشباك برده مش عايز يتفتح. راحت قالت لي بعد اذنك انت، واول ما حطت ايديها على الشباك راح الشباك مفتوح. بصيت لي قوي بقرف كده وقعدت تمصمص في شفايفها واكنها بتقول لي يا حسره على الرجاله. المهم اتحركت قوي وقعدت ابرر لها ان انا ايدي كانت عرقانه. راحت قالت لي طيب لو قفلته دلوقتي هتعرف تفتحه تاني؟ قلت لها طبعا. جيت افتحه ما عرفتش افتحه. راحت بصلي وبكل تلقائيه قالت لي قوم يا موكوس من جنبي ربنا يعينها اللي هتتبلي بيك. من كتر الاحراج كنت دافع للسواق 20 جنيه ومديله منها واحد، نزلت من غير ما اخد الباقي. واحدة ركبت اتوبيس وشايلة ابنها الصغير على ايديها فالسواق قال لها ابنك وحش قوي يا ست. راحت عيطت وخدت بعضها وقعدت في اخر الاتوبيس. واحد ابن حلال شافها بيقول لها مالك يا ست؟ قالت له السواق جرحني وقال لي كلام زعلني. قال لها طيب ليه سكتيله؟ هاتي القرد اللي على ايديه كده اهوت وروحي اديله بالشبشب. في احدى الدول العربيه بدون ذكر اسماء ركب واحد مصري اتوبيس، ركبت جنبه واحده حلوه قوي راحت مقربه منه قالت له هات تليفونك وهات محفظتك بدل ما اصوت واقول ان انت بتعاكسني. راح مطلع لها ورقه وكتب لها عليها انا ما بسمعش اكتبي اللي انت عايزاه هنا. راحت كتبت اللي هي عايزاه، راح واخد الورقه طبقها وحطها في جيبه. راح مقرب منها وقال لها في ودانها بصوت واطي دلوقتي تقدري تصرخي. ما تخلقش اللي يضحك على واحد مصري. راجل كل ما يتجوز يحصل مشاكل ويطلق مراته 3 مرات. على الحال ده اتجوز 3 مرات وطلق 3 مرات. فصاحبنا ده جه في يوم من الايام راكب القطر فجت واحده حلوه قوي قعدت جنبه فلقاها بتعيط فبيقول لها اقدر اساعدك بحاجه؟ قالت له ماليش حظ وماليش نصيب، كل ما اتجوز واحد يموت. اتجوزت 3 وماتوا. قال لها طيب ايه رايك نلعب على النهائي، يا طلقك يا تموتيني. لما تيجي تخوف واحد امريكي قول له ان انت تعرف اسامه بن لادن. لما تيجي تخوف واحد ايراني قول له ان صدام حي لسه ما ماتش. لما تحب تخوف واحد فرنسي قول له ان صاحبتك سابتك. لما تحب تخوف واحد كوري قول له سلفني فلوس. ولما تحب تخوف واحد ايطالي قول له ان الحكومه هتمنع المكرونه. اما تحب تخوف واحد ياباني قول له دولت هيسرقوا اختراعك. اما المصري لما تحب تيجي تخوفه قول له انا اعرف اسم امك. محشش راكب حمار وشاف بنت زي القمر عايز يعاكسها فبيقول لها اول مره اشوف القمر ماشي على الارض. قالت له انا اول مره اشوف حمار دورين. محشش طلق مراته سالوه ليه؟ قال لهم عايزاني زي الكلب. قالوا له يعني ما بتحترمكش؟ قال لهم لا بس عايزاني ابقى وافي زيه.